بسم الله الرحمن الرحيم. أين تذهب القطط ولماذا تختفي يوم عيد الأضحى؟ فاختفاء القطط يوم عيد الأضحى من أهم الظواهر التي يمكن أن تحدث في بعض الأحيان، حيث تتحدث العديد من الأساطير المختلفة عن هذا الأمر، ويمكن أن نرد هذه الأسباب التي ذكرت إلى 5 أسباب رئيسية. السبب الأول أن القطط بحاجة للذهاب إلى أماكن يلقى فيها القاذورات، حيث يوجد الكثير من اللحم المتبقي من الذبائح في القمامة وغير ذلك، وكان هذا التفسير لكثير من علماء الاجتماع وذكرتها الكثير من المراجع. السبب الثاني هو أن هذه القطط تذهب إلى أماكن التضحية، حيث يضحى بالأضاحي لالتقاط اللحم أو الدهون وجلود الحيوانات. أما السبب الثالث وهو الذي يذكره البعض، أن القطط تخاف من الدم الذي تراه في الذبائح يوم العيد، مما يجعلهم يختفون تماما في يوم العيد. وهناك سبب رابع يذكره البعض لكنه أسطورة من الأساطير، وهو أن هذه القطط تذهب لأداء مناسك الحج، وهذا كذب وافتراء ولا دليل عليه. أما السبب الأخير الذي نميل إليه، وهو إن حدث هذا الاختفاء فعلا، فإن ذلك سيكون لحكمة إلهية يعلمها الله وحده، ولا أحد يستطيع أن يذكر السبب في هذا الأمر. وعليه فإن هذه الأساطير والخرافات التي تنتشر بين الناس لا دليل عليها، والله أعلم.